On passe au deuxième exercice et le deuxième exercice est Goal. Calculer le coefficient de diffusion de calcium, M est égal à 40, sachant que le coefficient de diffusion d'une macromolécule supposée sphérique, M 64 000, est égal à 0,064 fois 10 puissance moins 5 cm2 par seconde, dans les mêmes conditions expérimentales. دونك العاده نمشي نشوفوا اول حاجه وصمه معطينا المطايف. دونك معطينا لا ماس مولير تاع الكالسيوم، وراه معطينا لا ماس مولير تاع الماكروموليكول، وراه معطينا لو كوفيسيون دو ديفيزيون تاع الماكروموليكول، وراهم طالبين منا لو كوفيسيون دو ديفيزيون تاع السي. وعطينا معلومه واحده اخرى هي ميم كونديسيون اكسبيريمونطال. ما معناها لي ميم كونديسيون اكسبيريمونطال؟ معناها راه عندنا لا ميم تمبيراتور، le même solvant يعني le même milieu يعني le même état يعني le coefficient de viscosité ou le même densité. دونك هنا كي نجيو نحسبوا ماشي نعاودو نديرو كما في البروميير اكزرسيس نجبدو كامل هذيك العلاقه باش نجيب نو ديريكتومون نكتبوا العلاقه تاعنا عاود بويسك راه عندنا لي ميم كونديسيون اكسبيريمونطال دونك تجينا دي ايغال كونستانت سور جذر التثليثي تاع ام، ولا نعدو نكتبوها دي فوا جذر التثليثي تاع لا ماس مولار ايغال كونستانت. اذا منا نستنتجوا باللي دي تاع الكالسيوم فوا جذر التثليثي تاع لا ماس مولار تاع الكالسيوم ايغال دي تاع الماكروموليكول فوا الجذر التثليثي تاع لا ماس مولار تاع الماكروموليكول. اذا من هاد الغولاسيون نستنتجوا دي تاع الكالسيوم اللي رانا نحوسوا عليها الكوفيسيون دو ديفيزيون تاع الكالسيوم، وتجينا ايغال دي تاع الماكروموليكول فوا الجذر التثليثي تاع لا ماس مولار تاع الماكروموليكول سور جذر التثليثي تاع لا ماس مولار تاع السي ا، ونديروا حساب العدد ونصيبوها 0,748 fois 10 puissance moins 5 C1O2 par seconde. ما نساوش الوحده كالعاده. Et on passe au troisième exercice. Allez calculer le coefficient de diffusion d'une macromolécule supposée sphérique à T est égal 27,3 degrés Celsius, sachant que dans le même solvant, à T est égal 0 degrés Celsius, cette macromolécule a un coefficient de diffusion est égal à 0,064 fois 10 puissance moins 5. دونك راه معطينا الماكروموليكول سوبوزي سفيريك، وراه معينا باللي ميم سولفون، ما معناها يعني ميم ميليو، دونك ايتا اي كونستانت، لو كوفيسيون دو فيسكوزيتي اي كونستانت، والماكروموليكول تاني ميم ماكروموليكول دونك الغيون اي كونستانت، وعليه اف اي كونستانت. وراه معطينا تي زيرو و تي ان. تي زيرو في الاول تكون زيرو، حنا ما نخليوهاش زيرو، الفو توجور ما تكونش بالدوغري سلسيوس، تكون بالكالفان، دونك نزيدو لها 273. و تي ان تاني كنردوها بالكالفان تجينا 300.3 كالفان. وراه معطينا تاني دي زيرو يعني كوفيسيون دو ديفيزيون في الحاله الاولى، يعني كي يكون عندنا تي ايتيغال زيرو يعني درجه الحراره زيرو، وحنا رانا نحوسوا على الكوفيسيون دو ديفيزيون كي تولي عندنا درجه الحراره 27.3. اذا هنا راه عندنا دي زيرو يعني في الحاله الاولى ايتيغال كا فوا لا تمبيراتور الاولى كاع سور اف، و دي ان ايتيغال كا فوا لا تمبيراتور الزاوجه سور اف. اف راه عندنا كونستانت، و كا ديجا نعرفوا بلي كونستانت دو بوسمول، دونك جينا دي ان سور دي زيرو ايتيغال تي ان سور تي زيرو، هذا ما كان. يوم منها عاود نجبدو دي ان، دي ان ايتيغال دي زيرو كما الرابع المتناسب دي زيرو فوا تي ان على تي زيرو، ونديرو الحساب العددي ونصيبوها 0,070 هذيك الكات ما كان له فوا 10 بيسونس موان 5. هنا كنت نتبهو طلعت النتيجة زادت، يعني كوفيسيون دو فيسكوزيتي زاد، كان هنا 0,64 هنا ولا 0,70. علاش؟ على خاطر دي اي ديريكتومون بروبورسيونال ا تي، هو انفرسمون بروبورسيونال على ماس مولار، بصح هنا ديريكتومون بروبورسيونال ا تي. دونك كي تي زادت في الاول كانت زيرو عاود ولات 25، دونك حتى دي يزيد
هذه هي directement proportionnelle.